مرحبا بكم في القناة ديالي. الاسم ديالي هو مريم اللي كتفرج فيا لأول مرة. اليوم غنحضروا واحد الوصفة اللي ما نقدرش نقول لكم شحال من مرة وانا كنحاول انني نصايبها. مريت ببزاف ديال المحاولات فاشلة حتى لقيت الطريقة الصحيحة للإعداد ديالها. هي كتبان وصفة سهلة، ولكن طريقة إعداد المكونات هي اللي كتخلي بأن الوصفة في غالب الأحيان أنها ما تكونش ناجحة بالنسبة للعديد من الأشخاص، اللي هي وصفة الجابانيز بانكيك. احسن بالنسبه لي احسن بانكيك ممكن تاكلوهم هما هاد النوع من البانكيك اللي هما يابانيين. كنت كنشوفهم بزاف في الفيديوهات ديال اكلات الشوارع، واليوم قلت علاش لا نحضر لكم هاد الوصفه اللي غتكون جد مشهيه وجد ناجحه بنسبه 100% ان شاء الله. الوصفة المكونات ديالها جد بسيطة. غنحتاجو 4 صفار ديال البيضات. أنا حيت غنقوم بالإعداد ديال كمية كبيرة، 5 بياض بيضات غيكونوا مع 80 غرام من السكر. غنستخدمو 40 مليلتر من الحليب، 60 غرام من دقيق خاص بالحلويات. غنستخدمو نصف ملعقة شاي من خميرة الحلويات، هي اللي غتنجح لكم الوصفة. جربت بزاف ديال الوصفات بدونها ما كانوش ناجحين. اول شيء غنقوم بالاعداد ديالو هو انني غنطلع المورينغ. غناخذ بياض البيض في اناء، غنقوم بالتضريب ديالو اولا حتى نشوف ان الفقاعات بدات كتشكل. عاد نقوم بالاضافه ديال الكميه ديال السكر على 3 دفعات. ما بين كل دفعه كنضيف فيها السكر خاصها تكون تقريبا واحد 30 ثانيه، نصف دقيقه. نتاكدوا من ان السكر بهذه الطريقه قام بالامتصاص ديالو بياض البيض، ومبقاوش عندنا حبيبات ديال السكر في الاناء. غنقوم بالتضريب ديالو حتى نحصل في الاخير على واحد اللي حنايا كنسميوها ستيف بيك. غنحصلوا على واحد القمه كتبان لنا بانها واقفه، ومن حتى قلبنا الاناء هذاك بياض البيض ما غاديش يطيح لينا. هذا هو اللي كنتكلم عليه. في اناء اخر غنقوم بإضافة صفار البيض. غنضيف عليه شيء اللي نسيت مقلتوش لكم، هو نصف ملعقة شاي ولا ملعقة شاي من الفانيلا. إذا ما كانتش عوضوها بالسكر المنسم بالفانيلا. ونحاول نخلطهم جيدا. عاد غنقوم بالإضافة ديال الحليب غنضيفو على مراحل حتى نتأكد من أنه ممتزج مع صفار البيض. هنا غناخد مصفاة وغنحاول نغربل فيها الدقيق ديالي مع خميرة الحلويات. كاين بزاف ديال الوصفات اللي ما كيقوموش باضافه خميره الحلويات، كيقول لك بان غير بياض البيض كافي باننا نحصلوا على داك الارتفاع اللي كيكون عند هاد البانكيك اليابانيين. انا جربت الوصفه بدونها، جربت وصفه ببيكربونات الصودا بخميره الحلويات، كلهم كانت وصفات غير ناجحه 100%، الا هذه اللي كتحتوي على خميره الحلويات لوحدها وعلى المورانغ ايضا. غنقوم بالاضافه ديال المورانغ الخليط اللي حضرته. غنضيف القليل من المورينغ على 2 ديال دفعات. من بعد مني كنمزج هاد الكميه ديال المورينغ مع الخليط ديالي، عاد غنقوم باضافه الخليط ديالي كاملا على ما تبقى من المورينغ. من المهم جدا انكم تنتبهوا حتى لطريقه الخلط ديال المورينغ مع العجين، حيت حنايا اللي قمنا بالفعل ديالو في هذه الطريقه ديال الاعداد ديال البانكيك هو اننا دخلنا اكبر كميه ممكنه ديال الهواء المورينغ، وماشي في الصالح ديالنا اننا نجيو حتى لهاد المرحله ديال الخلط ونخسروا ديك الهوائيه اللي حنايا دخلناها عن طريق التضريب ديال بياض البيض. يعني ما نحاولوش اننا نخلطوا العجين ديالنا بزاف.
منين نوصلوا للمرحلة ديال أننا نشوفوا بأن مابقاتش عندنا البيض وصفار ديال البيض العجين بوحدو، ملي نشوفوا بأنهم كاملين تخلطوا لينا مزيان ووصلوا لنفس اللون ونفس القوام، نوقفوا الخلط ديالنا. هنا من بعد ما قمنا بالإعداد ديال الخليط، غنقوموا للمرحلة ديال الطبخ ديال الإعداد ديالهم. غناخدو أنا هذه هي الحيلة ولا الشيء اللي ممكن ينجح عليكم وتحصلوا به على داك القوام اللي هو مرتفع. اختاريت الكاتين رينجز، القطاعات اللي كيكونوا ديال الكوكيز ولا قطاعات عاديين ديال ستينلس ستيل ديال اينوكس، وقمت بانني لصقت عليهم الورق ديال الطبخ باش ما يلتصقوش ليا البانكيكس على الجوانب ديال هاد القطاعات. ضفت القليل من الزبده لهاد القطاعات وقمت بالالصاق ديال ورق الطهي عليهم. هنا خديت العجين ديالي ضفتو لجيب حلواني وسديته من الفوق باش ما يخرجش ليا. هنا كما كتلاحظوا غنوضع القطاعه في المقلاة وغنقوم باضافه العجين عليها. هنا اختاروا مقلاة اللي تكون نوعيه جيده نون ستيك ما كتلصقش. ضروري حيت هاد الانواع ديال البانكيكس الخليط ديالهم ممكن يلصق في اي مقلاة اللي ما تكونش جيده. غنقوم باضافه القليل ديال الماء على الجوانب ديال المقلاة وغنغطيهم بغطاء، ممكن يكون غطاء ديال المقلاة، ممكن يكون غطاء اخر. انا هنا ما كانش عندي غطاء خاص لهاد المقلاة، كاع الاغطيه اللي عندي متواجده في الدار ما كتناسبش الحجم ديالها حيت المقاس ديالها 28 سنتيمتر، ولقيت هاد الغطاء اللي هو غطاء خشبي اللي غنقوم بالاستخدام ديالو. هنا من بعد ما خليته على نار هادئه مده ديال 5 ديال الدقائق تقريبا. ملاحظة كنشير ليها أنكم غتأكدوا من أننا وصلنا للمرحلة ديال أننا نقلبوهم على الجهة الأخرى إلى لقينا السطح ديالهم ما بقاش سائل. هنا غنقلبوهم وغنقوموا بإزالة الكاتين رينغ، القطعة ديال الحلوى ولا ديال الكوكيز، وغنزيلوا الورق ديال الطهي. غنعاودوا الإضافة ديال القليل من الماء وغنغطيوهم عاوتاني لمدة 5 دقائق على نار هادئة. هنايا هذه البانكيك الثانية اللي قمت بالطهي ديالها درت من نفس المراحل، هي أنني قلبتها مني كان السطح ديالها نشف ليا تقريبا ما بقاش سائل. قمت بإزالة القطاع ديال الحلوى وإزالة البارشمنت بيبر اللي هو الورق ديال الطهي، وضفت القليل من الماء الجوانب ديال المقلاة وغطيتها ايضا لمده 5 دقائق. يعني كل بانكيك غتستغرق الطهي ديالها تقريبا واحد 10 دقائق. ممكن تاكدوا من انها اكتملت في النضج ديالها والطبخ ديالها الا قستوها باليدين ديالكم من الجوانب ولقيتوا بان العجين ما كيلتصقش، يعني ان العجين ولا جاف ديالها ولا البانكيك ولا جافه. هنايا كنوريكم بانكيك اللي قمت بالتحضير ديالها بدون الاستخدام ديال القطعات ديال الحلوى. ما عنديش نفس الارتفاع ولكن عندي نفس القوام، كيذوبوا في الفم، كما كنقولوا باللغه الانجليزيه very fluffy، عندهم ديك الهوائيه والانتفاخيه. هادو جوج اللي قمت بالتحضير ديالهم بدون استخدام ديال القطعات ديال الحلوى، عندهم نفس القوام غير نفس الارتفاع واللي ما حصلناش عليهم. ممكن تاكلوهم تقدموهم مع القشده المخفوقه مع السكر الثقيل. هادو هما النجم ديال الحلقه، وهما اللي استخدمت فيهم القطعات ديال الحلوى وورق الطهي باش نتفادى الالتصاق ديالهم عليه، وقمت بالطهي ديالهم. كما كتشوفوهم تقريبا تماما، ممكن يكون احسن من هذوك اللي كنشوفوهم حنايا في اكل الشوارع عند اليابانيين. ما نزلوش ليا ولو من بعد يوم كامل، بقاو كيحتفظوا على نفس الارتفاع ديالهم. ممكن تقدموهم مع الزبده مع المابل سيروب، ايضا ممكن تقدموهم مع اي فاكهه عندكم في المنزل، التوت البري، الفريز، الميرتيل. انا متاكده بان الوصفه الا تبعتوا المراحل ديالها بجميع التقنيات اللي هضرت عليها غتحصلوا على انجح بانكيك ياباني. كنتمنى ان نكون فدتكم اليوم، وان الفيديو عجبكم. اللي كيشاهدني لاول مره يشترك في القناه. كنتظر التعليقات ديالكم ونشوفكم في فيديو جديد مع وصفه جديده ان شاء الله. وانا نمشي نكمل الفطور ديالي حيت هادو قمت بالاعداد ديالهم على وجبه الفطور. الى اللقاء.